هذه اروع واسهل كيك اللي غتوجدي الطبيله ديالك، كتجي عالية وخفيفة ومشكلطه. اكثر من 20 عام وانا كندير هاد، ما غاديش تحشمكم. كناخذوا 4 البيضات، كاس سكر، كاس الزيت، كاس قهوة مذابه سريعة الذوبان، وكناخذ ال vanille، كنزيد قبيصه الملح، 3 المعالق كبار ديال الشكلاط بودره. كنطرب كلشي مزيان حتى تحصلوا على هذا الشكل هذا، ضروري تطربوا مزيان. كنزيد 250 غرام ديال الدقيق نغربلوه هو وجوج ساشيات ديال الخميره او 16 غرام ديال الخميره. صافي كندخل كلشي مزيان. وفي هذا الاثناء كنكون سخنت الفران على 160 درجه. كنجيب ال moule ملبس بالزبده والدقيق، صافي كندخلوها الفران طيب. بعد ما كطيب شوفوا كيفاش كتجي عالية ومشقة ومفرقعه، كتجي غزاله وهشيشه. هنا غادي نصاوب الصوص اللي غادي نسقيها من الفوق. كناخذ 200 غرام ديال الشوكولاتة السوداء و 100 مليلتر ديال الكريمة السائلة. صافي غير نسخنها الذوب ونسقيها من الفوق. زوقتها ب chocolat vermicelle، زوقوها باش ما بغيتو. الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش يا like la vidéo، وضروري تجربوها، راه غتحمر لكم وجهكم مع ضيافكم نهار العيد. وحفظوا عندكم الفيديو باش ترجعوا ليه من بعد، وكيف العادة قولوا لي شنو تبغوني نشارك معكم في الوصفة próxima.